مرحبا بكم معايا في قناتي قناه رجاء محوش دولتشي سالاتو حلو ملح. اليوم ان شاء الله غنسافر بكم لبلد ايطاليا وغنقدم لكم واحد طبق ايطالي 100% وهو فوزيلي كوراديكو روسو. وهاد الوصفه تنهديها الاخت رجاء شهوه الداري مع رجاء اللي طلبت مني هاد الوصفه، وانا كنلبي لها الطلب ديالها. كنتمنى نكون في حسن الظن ديالها ان شاء الله. غادي نشرح لكم شنو هو هذا الراديكيو. الراديكيو هو باللغه العربيه الاسم ديالو الهندبه البريه، هو هذا تيكون على هذا الشكل هذا. وباللغه الفرنسيه سميتو اونديف. فيه هذا الشكل هذا تيتكون من شكلين، الشكل هكذا طولي والشكل الدائري بحال هذا الشكل هذا. تيكون مائل شويه المكور او الكرم على حسب كل واحد كيسميه. وكذلك كاين شكل اخر اللي تيكون بحال الشكل هذا وهو اللون ديالو اخضر. هاد الوريقات تيكونوا خضرين. الوغ هذا راه بدا تيظهر بزاف في لي غون سورفاس، في لي مارشي سونطرال، في المحلات التجاريه الكبرى. تتبيع هذا النوع، هذه الخضروات هذا اللي هو عن جد عنده فوائد كبيره وعظيمه للجسم. كيفاش غنتناولوه؟ نقدروا نتناولوه في حساء، نقدروا نتناولوه في روز، نقدروا نتناولوه مع العجائن، نقدروا ناكلوه كطبق جانبي او طبق رئيسي. ان شاء الله غادي نقدم لكم ان شاء الله هاد الاطباق كاملين ان شاء الله باش نعرفكم على هذا المكون الجديد. وهذا المكون غادي نطبخوا اليوم ان شاء الله كيف ما قلت لكم مع الفوزيلي او لي فيس او لي بات. تقدروا تستعملوا اي بات عندكم متواجده، اي مقرونيه متواجده عندكم. المكونات هما: المكون الرئيسي عندي الهندبه البريه، عندي هاد البصيله هكذا، كان احسن ما كانش نقدروا نعوضوها بالبصله العاديه. عندي شويه ديال البارميزان، كان افضل، ما كان شيء ما عندنا علاش، نقدروا نعوضوه باي فرماج ولا كاع نتفاداوه، ماشي ضروري. عندي هنا شويه ديال الفلفل الاسود، شويه ماشي بزاف، غير شويه. الملح لتصحيح الذوق. عندي هنايا لي بات، عندي هنايا لا كريم شونتيي ديال الطبخ، عندي زيت الزيتون، وعندي زعتره او الزعتر البري. وان شاء الله غادي نمروا الطريقه. اول حاجه غادي نقطعوا هكذا قطع كبيره، ماشي ضروري يكون رقيقه، وغادي نغسلو ونلتقيو معكم. غنقطعوا هو والبصله ديالي، غنستغل الوقت في التقطاع ونرجع معكم ان شاء الله. وها انا رجعت معكم من بعد ما استغليت الوقت وقطعت الهندبه ديالي او الراديكيو او الهندبه الحمراء والبصيله ديالي كيف ما كتلاحظوا. اول شيء غادي نلوح لي بات ديالي لانهم خصهم مده ديال 9 دقائق. الماء ديجا عندي مالح. في المقله غادي ندير شويه ديال زيت الزيتون فاش غادي نصوتي داك الهندبه البريه ديالي. ولا بغيتو تعرفوا عليها اكثر دخلوا لهذا الجوجل وانتم غتعرفوا على الفوائد ديالها. راه هي بالفرنسيه الاسم ديالها اونديف او الهندبه البريه. هي فيها عديد من الانواع. كيف ما لاحظتوا هنا درت واحد شويه ديال الزيت. غادي ندير البصله والهندبه ديالي. كيف ما قلت لكم الهندبه تقدروا تاكلوها حتى سلطه، ماشي ضروري تكون مطهيه عفوا. غادي ندير واحد شويش ديال الملحه ونحضيو راسنا مع الملحه لانه لي بات راه تيطيبوا في الماء مالح. شويه ديال الفلفل او الابزار، وغادي نبدا نصوتي فيهم ان شاء الله. غينزلوا واحد شويه هما والبصله والتقوا مع تتمه تحضير الوصفه. وها انا رجعت معكم من بعد ما نزلت راديكيو روسو او راديكيو الحمر او الهندبه الحمراء او لي اونديف الروج. بعد ما نزلتهم على هذه الطريقه هذه غادي نقسم الخليط اللي عندي قسمين. غنخلي النصف هكذا والنصف الاخر غادي نوريكم كي غادي نحولو.
انا رجعت معكم من بعد ما فرقت الخليط اللي كان عندي في النصف. خليت النصف هكذا صحيح في المقلاة، والنصف الاخر وضعته هنا. غادي نضيف عليه قليل من لا كريم فريش خاصه بالطبخ. ما كانتش خاصه بالطبخ تقدروا تستعملوا هذيك العاديه. مقياس كيف ما كتشوفوا ملعقتين، ماشي بزاف على حسب الكميه. غنزيد البارميزان او البارميجانو على، او كذلك البارميزان على حسب. الا كان متوفر اهلا وسهلا، ما كانش عوضوه بشي فروماج واحد اخر، او لا كاع تقدروا تيفيتيوه ما تستعملوش، تقدروا تستغنوا عليه. هنا غادي ندير زعتره، غادي ندير وريقات كما عارفين ايطاليا معروفه بالاعشاب. غادي ندير وريقات. هذا عندي طري، كان توفر طري كان احسن، ما كانش نقدروا نستعملوا داك المجفف. وغادي نطحن هذا المكون ديالي هكذا ونلتقاو من بعد. وها انا رجعت معكم بعد ما طحنت الهندبه ديالي. كتجي على الشكل هذا، اللون ديالها تيجي مائل للموف، تيجي عن جد اللون ديالها رائع. وهي راه شيء الماء كتعطي واحد، كتحسي بواحد النكهه ديال الحروره، واحد المروره، واحد شويه ماشي بزاف. بالنسبه ليا انا متعوده على هذا الذوق هذا، عندي عادي. هو شي حاجه زوينه كيف ما كتشوفوا هنايا، غير ما كاينش بزاف ديال الحوايج اللي تضر، ما عدا شويه ديال لاكريم وصافي باش كتعطيها واحد شويه ديال القيمه الغذائيه. على الشكل هذا غادي ننزلو كامل هنايا. نحتفظ واحد شويه بالتزيين، غلط واحد شويه للتزيين وصافي. وغادي نتسنى على ما توجد ليا لي بات ديالي، هي دي فين كتسلق، على ما توجد ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. وها انا رجعت معكم، حيت في هذه الاثناء طابت ليا لي بات ديالي الفوزيلي اولا ليفيس. بالنسبه كيف ما كنقول لكم دائما، لي بات كنهزوهم ديما واحد دقيقه او دقيقه ونص حتى لجوج دقائق، ما كاملينش الطياب، وما تنصفيوهمش مزيان. داك الماء اللي تيطلع معاهم تنخليوه لان هو فين غادي نصوطيو ان شاء الله هاد لي بات ديالنا باش غيجيو شاربين داك لاصوص. ما تجيش داكشي لا علاقه، لاصوص من جهه ولا بات من جهه. هادو هما لي بات الايطاليين، تيجيو على الشكل هذا، تيكونوا شاربين لاصوص ديالهم. تيجيو على الشكل هذا. غادي نصوتو بحال الشكل هذا، وغادي نمروا للطبق النهائي والدغيساج ديالنا ان شاء الله. وها هما دو لي بات ديالي من بعد ما دريسيتهم بحال الشكل هذا في هذا الاطباق. تيجي عن جد رائع ولذيذ، مذاق جديد ما متعودينش عليه. كنتمنى تجربوا هذا المكون الجديد عليكم اللي تتشوفوه في الاسواق التجاريه، وكذلك لي غون سورفاس، المحلات اللي متخصصه تيبيعوا هاد المكونات هادو اللي تيجيو على الخارج. كيف ما كتعرفوا الهندبه البريه عندها مكونات عديده على الجسم ديالنا، بالنسبه كذلك للمراه الحامل. كنتمنى تزوروا المواقع الاتصال باش تعرفوا على المكونات والفوائد ديالها ان شاء الله. وكيف ما قلت لكم انا دائما معايا غنعرفكم على اشياء جديده، وكنتمنى تجربوا هذا الذوق الجديد. ماشي ضروري خصكم تسافروا باش تذوقوا اذواق جديده، انا ان شاء الله غنوصلها لكم حتى لقلب داركم. وكذلك الى عجبكم الفيديو علاش لا ضغطوا على زر الاعجاب الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه. كنتمنى نكون قنعتكم، وتشتركوا عندي في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي تيكون في اسفل الشاشه فين كتفرجوا فيا الان على الجانب الايمن. ومن بعد ما تشتركوا غيظهر لكم واحد الجرس، كنتمنى تضغطوا عليه باش تفعلوه ودائما توصلوا بالجديد ديالي ان شاء الله باذن الاله. وكذلك الى عندكم مقيد تركوا لي تعليق في اسفل الفيديو. وإلا جربتوا الوصفه وعجباتكم علاش لا تفكروني وترجعوا عندي تخليوا لي تعليق كي جاتكم الوصفه، عجباتكم او لا. ولا عندكم شي حد في العائله تقدر تعجبوا الوصفه، كنتمنى تشتركوا معه هذا الفيديو هذا باش يتعرف على ذوق جديد وطبخ جديد ان شاء الله بدون ما يسافر. انا غنجيب لكم الدول اللي عندكم ان شاء الله. وكذلك باش الا قنعتوا القناه ديالي اشترك عندي باش يدعمني ان شاء الله. والى فيديو مقبل ونترككم في رعايه الله وحفظه.